السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير ولا مساء الخير من يلقاكم la vidéo تاعي هذا، ان شاء الله يلقاكم بخير ومهنيين. نرحب بكم في مطبخ ليليان، ونرحب بالمشتركات تاوعي، ونرحب بالمشتركات اللي انضموا عندي في القناة ثاني. نقول لكم مرحبا بكم وراكم شرفتوني يا البنات، والقناة قناتكم، دار داركم كما نقولوا. اليوم كما وعدتكم جبت لكم يعني ثاني مشتريات يعني لعشاق الاواني. شتكم تحبوا الماعن، والمراة الجزائرية يعني كل الله يبارك، حنا نسا كل نحبوا الماعن. درت لكم فيديو على الماعن، يعني ما نقولكش شريتهم ولا هذو الاواني يعني تاوعي، قلت لكم انا نشري ونخبي نشري ونخبي مشتريات، يعني ان شاء الله نستعملهم في رمضان هذا. قلت لكم انا هذه يعني دار جديدة، يعني هذا اول رمضان في داري جديدة. صورت معايا يعني مشتريات تاوعي، صورتهم معكم، تبعوا معايا الفيديو الاخير. بسم الله، هنايا نصلوا على الرسول، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لهنا البنات عندي هذو الكيسان، هذو الكؤوس، هذو اللي جايين في ال rose fuchsia البنات. هذا عندي منهم 6، وعندي موديل واحد اخر يعني شاريه منهم ثاني 6 البنات. هذو نقدر نستعملهم في رمضان، نقدر ندير فيهم تحليات شغل les verrines، ونقدر نستعملهم يعني كيسان normal. شاريه من هذوك 6 ومن هذو 6، بصح الحوايج تاعهم ما لقيتهمش البنات. كون نزيد نلقى هكذا حوايج في ال rose fuchsia نكملهم مع ال service. شوفوا البنات يهبلوا الله يبارك. هذو en français البنات، هذو en français يعني الله يبارك، même اللون تاعهم راقي بزاف الله يبارك. يعني من دوم الماعن تاوعي كل يعجبوني هذو الكيسان، ما على باليش علاه. لهنا قلت لكم شريتهم والله اعلم بقداه، normalement يديروا 20,000 للزوج مع بعضان. لهنا هذا ال support البنات باه نصور لكم ذاك النهار مع اللون الوردي، والله غير لا غالب يعني حتى اليوم باه جبتو. هذو تاع ديري فيهم قهوة وسكر، هذا ال support. هذو البنات جايين في ال rose. عندي ثاني مده من اللي شريتهم normalement شريتهم ب180 هكذا، راني متذكرة السعر، normalement 180 البنات. هم جايين 3، يعني ديري واحدة سكر واحدة ملح وواحدة ديري فيها تاي ولا اي حاجة. هذيك البابيون تاعها طارت لي الدبله هذيك، قلت من بعدا نركبها. هذا ثاني الطبق تاع الخبز ولا المطلوع ولا هذا باش نديرو مع هذاك ال rose البنات. هذا شريته 45,000. شريت هذه القرعة تاع ديري فيها الزيت وترشي في البلاطو، ولا ما ضرش ديري في ال pinceau الاخر، تعمريها بالزيت وترشي هكذا كي تجي ديري ال plat ولا ديري مسكوته ولا. وهذو منظمات شريتهم يعني بلاستيك، منظمات نحوس نديرهم في القجوره ولا هكذا كي نخدم ان شاء الله كوزينتي ندير فيها حوايج هكذا منظمات، ولا في الفريجيدير ندير فيهم هكذا حوايج. هذو شريتهم 5000 الوحدة، يسمى شي 3 ب15,000. وهذه la soupière ثاني عندي مده من اللي شريتها، شريتها 350 راني شافيها، بصح جاية البنات باهيه style يعني دوك الموديل هذا مازلت متلاقيتش بيه. كاينين خرجوا هكذا فيهم موديلات، بصح هذه تاع الفراشة ما شتش يعني كيفها. اللي عندها تقول لي في التعاليق، تقول لي بلي عندي شريتها عندي وقت كيما خرجت، شريتها ب 350، دوكا يديروا 200 250 الله اعلم. هذه ثاني les bols تاعها ما هم كبار ما هم صغار البنات، يعني باهين تقدري حتى décorer بها في الكوزينة. تقدري، انا ما نكذبش عليكم انا ناكل فيها ان شاء الله في رمضان هذا نزيد نستعملها ان شاء الله، وهاني نصورها معكم. جاية باهيه البنات، شوفوا كيفاه باهيه الله يبارك. ولا هنا هذا الطاس بالكيسان هذا البنات شريته 120 راني شافيه عليه، puisque تاع مصر زجاج رقيق شوية. شريتو هذا 120,000. انا يعني صراحة عجبني الطاس برك، من الكيسان تاوعو شوية ما عجبونيش، وفيه لغطا تاع البلاستيك بصح مليح هكذا ديريه للماء لل jus للعصائر يعني باهي. بنتي تقول لي ماما نحي هذاك الروج ما يعجبهاش البلاستيك، بصح انا يعجبني هكذا تحبي تنسقيه مع حاجة ولا. 6 كيسان وطاس 120، normalement شريتو ب120,000. راني نحط لكم في الاسعار يعني واش راني متذكرة، قالوا لي حطي لنا الاسعار. هذا البنات ال service ثاني عندي مده من اللي شريته. هذا قهوة، هذا حليب شاريه، لان دوك هذا service ونسقته البنات دوك تشوفوه. هذا اللي هنا شريته هذا تاع الحليب كيما راه هكذا 6 طباسه و6 غرفة، شريتهم ب 300، normalement 300,000 البنات. شوفوا كيفاه جاي باهي style، يعني الله يبارك ما شاء الله. شريت هكذا حليب، شريت معاهم هكذا، شريتهم قلت لكم ب300، ومن بعد زدت شريت لهم تاع القهوة تاوعو كيفهم، بصح ماشي noir بال rouge بال ذاك، شريتهم noir بال blanc كيما راكم تشوفوا. ها هادو تاع القهوة البنات، شوفوا واش باهيين الله يبارك. شكون اللي عندها هكذا تقول لي. هادو ثاني شريتهم ثاني normalement ب300 الف البنات، سما 300 و300 يسمى 600، وكملت له حوايجو، يعني ماشي نسقت برك، يعني يقولوا لي est-ce que خرج باهي ولا ما خرج. هذا عندي وقت من اللي شريته. شوفوا كيفاه باهي البنات، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. هذا وزدت شريت له البريق تاعو، ها هو يعني نسقتو له برك البريق. والله ماني شافيه بقداه شريته يا البنات. والسكريه ثاني تاع السكر نسقتهم، خرجوا لي يعني اكل كيف كيف، وعطوني رايكم وقولوا لي يعني est-ce que خرج مليح ولا لا لا. وزدت نسقت له هذه تاع ال porte-cuillères، كنت ندير فيها المغارف، يعني كي عاد تشبه في اللون تاع الغرافه، وقولوا لي est-ce que خرجت ولا لا لا. لهنا ثاني هذه العصاره تاع القارص ولا تاع تشينا، هاي la marque تاعها. هذه البنات راهي électrique، تعصري تحطي حبه التشينا تاعك تقطعيها على زوج وتحطيها تعصر وحدها، يعني ما ضليش تفورسي في يدك ولا دقي، الله يبارك، يعني تعصر لك الله يبارك في يعني وقت وجيز ما طولش، تهز يطرتين. ها هي بلا prise، ديري الخيط تاعها برك وتعصري، تهز 2 لتر وتعصري التشينه تاعك ولا القارص ولا، بما انه رانا في وقت التشينه ولا اخر. هذه شريتها البنات 380، الله اعلم 380، عندي واحد العام ولا عامين. هذا ال service ثاني تاع تونس، انا نقول يعني هو جاي فخار، يعني ماهوش شغل تقليدي هكذا تاع تونس البنات. فيه 6 les bols تاع الشوربة وفيه 6 تاع الجواز، جاي شوية ثقيل بصح البنات انا يعجبني ال service. تقدري تحطي فيه حاجة تقليديه، تقدري تاكلي فيه normal، يعني نطيب فيه الاطباق، نحطو في رمضان ان شاء الله، لا يعيشنا ربي ومنا لهذاك النهار ان شاء الله نحط فيه. هذا عندي تاع الجواز، وعندي ال plat هذاك طول تاع تقدري ديري قلت تقدمي فيه هكذا plat. هذا البنات هاني نسقوا لكم تشوفوا كيفاه يجي، نحطوا لكم شوفوا كيفاه يجي راقي الله يبارك ما شاء الله. شوية قلت لكم ثقيل بصح يعني باهي. هذا شريته اني شافيه 450 الف البنات، هو تاع تونس هذا. ولا هنا la soupière تاعو جاية فيها مغرف والاخر، تحبي ديريه saladier تقلبيه saladier، تحبي تغطيه normal تقلبيه la soupière كيما تحبي. لهنا شوفوا كيفاه جا باهي، اعطوني رايكم. ولا هنا هادو طناجر ولا القوامل ولا كل واحد وش يسميهم. لهنا البنات انا عندي série لهنا واحدة هاني نطيب فيها يعني قديمه، وهذو البنات جدد، يعني عندي من الكبيرة للصغيره. لهنا باش نقول لكم يعني تحاذروا على القوامل تاعكم ولا المقالي ولا البنات toujours، يعني اي وحده نعطيكم تجربه، نقصي لها نار قليله وطيبي اي حاجه. هادو اللي ب les couleurs يحبوا نار قليله. لهنا المقالي ثاني عندي اللي راني جابتهم، هذه جديده، وعندي هذه تاع les crêpes، تاع ال pancakes، يعني ديري فيهم تصلح حتى البغرير، يعني تقدري ديري فيها الديول، يعني اي حاجه. دوك نديرها ونصورها معكم ان شاء الله. لهنا قلت لكم يعني اللي عينها تحاذر على الماعن تاعها ولا باه ما يفسدولكش البنات، نقصوا لهم نار قليله يقعدوا ماعنك جدد، ما تقوي لهمش النار، même اليدين تاعهم يتحرقوش. لهنا هذو les casseroles ثاني عندي la série تاعهم. هذو البنات انا استعملت المقالي تاعهم، يعني نقول لك الله يبارك، عندي المقله والشوايه ثاني استعملتها، وجميلة واحدة مصوره فيها ثاني اللي تولهتولي، يعني الله يبارك شاريه ثاني منهم la gamme كاملة، يعني la série complète. هادو مازلت ما استعملتهمش كيما راكم تشوفوا، يعني صورت المشتريات قلت لكم راني ما شريتهمش في نهار فريد وما شريتهمش في شهر فريد وما شريتهمش في عام واحد البنات، يعني نتفاهموا باه نكونوا متفاهمين من الاول. لهنا هام الطناجر هذو ولا القوامل ولا، هنا شاريه فيها 4 normalement، وحده راني قلت لكم جبدتها يعني نطيب فيها نستعمل فيها، وثلاثة هذو راني صورتهم معكم اليوم، عندي من الكبيرة للصغيره. هذو يعني ملاح الله يبارك، انا واش نقول لكم يعني ما شاء الله. هذو هما يعني المشتريات، كي شتكم تحبوا الماعن وتحبوا الاخر. زدت صورت لكم جزء واحد اخر. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. و normalement حطيت لكم les prix هكذا. هذو la série تاع القوامل ومع المقالي والاخر في ذاك الوقت شريتهم مليون، الله اعلم هكذا بمليون. دوكا ما على باليش، دوكا راهم زادوا شوية طلعوا les prix، راهم ولاو double البنات. دوكا حليلها مسكينه اللي راهي تعمر في دارها وتوجد، يعني نقولها ربي يقدرك وربي معاك. لهنا لي اول مرة دخل la vidéo تاعي وشاف الفيديو تاعي، ما تنساوش البنات ديروا لي j'aime البنات، j'aime، بارطاجيو مع احباباتكم، وما تنساونيش بالتعاليق الطيبة. الله يبارك كيما نتوما ما شاء الله. نقول لكم احباباتي، اللي اول مرة دخل القناة وشافها ينضم للقناة باه تكبر القناة تاعنا، وان شاء الله نبداو دوك في تحضيرات واحدة اخرى، نوجدوا. ونقول لكم البنات، كي نجي ندير معكم المونتاج، نجي ندير معكم ال audio تروح لي الهضرة البنات، والله غير سمحوا لي برك. واش نقول لكم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم الماعن تاوعي هذو الاواني. ان شاء الله تكونوا استفدتوا ولو بالقليل. نقول لكم، مازالوا تحضيرات اخرى ان شاء الله، مازالوا نزيدوا نوجدوا. نقول لكم استناوني الاخير.